بسم الله والصلاة والسلام على من والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال، في احسن صحة يا رب العالمين يا رب. انا النهارده ان شاء الله هنعمل اللي هي حامل المواد الالكترونية او حامل الاجزاء الالكترونية. كان في اخ وصديق كان طلبها مني ان انا اصور له الحامل الاجزاء الالكترونية يعني، واجمعه له بالظبط ونقول المكونات مع بعضين. ديت الوصلات هي بتاعت الترانس، بتاعت محول الادابتور، بس ترانس كبير. دي اللي بتكون بين الحرف الاي ده، تمام. عبارة عن شرايح صاج بسيطة. ودي عبارة عن اللي هو قطعة نحاس مربعة تقريبا سنتي في سنتي أو 12 في 12. خرمتها وثقبتها، حطيت فيها المسمار اللي هو بتاع الخشب. بيكون مربع، بيكون جزء مربع، بيكون زي كده جزء مربع، والرابطة بتاعته مستديرة بالعصفورة بتاعته اللي هو المسمار دوت. بيكون مربع على اساس ان هو مثلا يمسك في قطعة الخشب او حاجة، والمسمار بالعصفورة تزنه على ايه، على قطعة الخشب ديت او المكان اللي تثبت فيه، تمام. وطبعا العدسة المكبرة ديت انا معرفش مقاسها كام بصراحة، بس دي تعتبر اكبر عدسة لقيتها في السوق. دي هتلاقيها ان شاء الله في العتبة او في المكتبات الكبيرة، بس هي يعني نجيبها من العتبة مش عارفة عاملة 15 او 20 جنيه يعني تقريبا يعني، تمام. وقطعة خشب أو قطعة أرتلون المتاح عندك إن هو دوت اللي المفروض اللي هي هيطلع وينزل المواد الإلكترونية. العدسة معلش، دي نزول وطلوع العدسة حسب الرؤية بتاعتك، حسب مستوى الرؤية بتاعتك. حتة خشبة أو أرتلون أو أي حاجة، مسمار 6 ملي. ده مسمار 6 ملي، مسمار 6 ملي براس مسدس. ودي برضك حتة أرتلونة سيحتها فيه ومش هحطها فيه، تمام. هنجمعها دلوقتي مع بعضنا وهنشوف الموضوع فيه ايه. وحتة خام حديد تقريبا قطر 10 ملي، ثقبته وقلوصته ب6 ملي على أساس إن هو يخش في قطعة اللي هي القاعدة، هي القاعدة بتاعتنا، تمام. دي القاعدة بتاعة حامل الإلكترونيات. دي عبارة عن ايه كمان؟ دي عبارة عن حاجة اسمها تراي كلامب ألبان، تراي كلامب ألبان، تمام. دي بتبقى شكلها دي تقريبا 2 بوصة ونص، تمام. ثقبتها بمسمار 6 ملي مخ مسدس، تمام. وشحطها في قلب التراي كلامب ده على اساس ايه، لما اجي الف او افك او اربط ما تفكش معايا او ما تحلش معايا، تمام. تراي كلامب البان 2 بوصة ونص. طبعا الحاجات دي غالية، فانت المتاح ليك اعمله. انا مثلا ممكن تعمل حتة حديد او فلانش حديد اللي انت عايزه يعني، ما تحكمش نفسك بالحاجة دي متاحة عندي، تمام. فانا قلت اعملها خلاص. قطعة نحاس او حديد برضو، ان انا هركب فيها قطعة الحديد اللي هتكون ماسكة المواد الالكترونية نفسها بقى، او ماسكة البي سي بي او الدائرة الالكترونية اللي هشتغل عليها. طبعا هسكبها ثقب على قد الثقب ال10 ملي على اساس تبقى ايه، حرة الحركة معايا في الطلوع والنزول. الناحية التانية برضو عملتها بثقب 6 ملي على الوز خرم 5 على وز 6 ملي، عشان احط فيه برضك المسمار، مسمار 6 ملي. وحطيت فيه نقطة كدهوت لحمت له بالية بتاعت رمانة بنوت أمير كده، بنوت أمير، على أساس إيه لما أجي مثلا أفك وأركب ولا حاجة، مقدمة المسمار ما تتنحلش مني أو تتبري أو تتقرطم مني، تمام. الحقيقة دي قطعة ستانلس 8 ملي تقريبا. دي عملتها أنا خراط طبعا، فعملتها على المخرطة القطعة دي. فأنت لو ما عندكش طبعا إمكانية تعملها، عشان الجزء اللي هو ده
الجزء المستدير اللي هي تبقى ايه حرة الحركة معاك، تبقى سهلة الحركة. عبارة عن حتة حديدة، دي كنت جايبها من التري بتاع الكهرباء، تري كهرباء. الناس اللي هم بتوع في مصانع بيعملوا تريهات الكهرباء، فدي ده الرايش بتاعهم، ده الرايش بتاع التريهات. ماشي. فانا ايه طبعا ثقفته وخوشته كده، معرفش التخويش باين ولا ايه، تخويش على قد الداير ده عشان ايه تبات فيه. طبعا ما تطلعش مني اثناء التشغيل، وفي نفس الوقت ايه تلف معايا اي اتجاه حسب الاستخدام اللي هستخدمه. طبعا يتعمل منها 4 قطع عشان هما ماسكين، هي في الاخر تبقى كده. طبعا عشان ما تلفش مني بقى كل شويه كده، لما احط مثلا اي دايره الكترونيه ولا حاجه تكون تقيله عليا، ثقبتها وعملتها بمسمار هنا برضو والوسطه، على ايه لما اجي اربط فيه ما تلفش مني كل شويه كده تقع مني الحاجات الالكترونيه اللي انا همسكها فيها. 2 كروكودايل او هو فك التمساح، تمام. وبرضو عملت له حته صغيره بالطريقه دي كده، دي برضو 8 مللي، وخرمتها خرم 4 مللي عشان اركب فيها حته باره 4 مللي. ونفس الفكره بتاعت القطعه المستديره، على اساس انها ايه تلف الجزء التاني، اللي هما جزئين، جزء هنا هو بتاع الناحيه التانيه دي، تمام، والجزء التاني ده بتاع الكروكودايل او الفك التمساح. هركبهم مع بعض دلوقتي كل حاجه، تمام. وده الجزء اللي هو ايه هيتمسك في المسطره ديت، ان هي ايه تروح تيجي معايا برضو زي ما انا عايز عن طريق الدليل ده، تمام. 2 كروكودايل طبعا. واللي هو القفيز بتاع الانبوبه نص بوصه، عشان هيبقى ده اللي همسك بيه العدسه مع القطعه اللي هي اللي احنا قلنا عليها اللي هي المربعه ديت، وخرمناها وهنثبتها على الاجزاء دي، على اساس تبقى ايه ماسك وحامل العدسه نفسها. طبعا احنا عملنا 2 على اساس تبقى ايه فواصل للعدسه. ولو انا حبيت مثلا اطلع من حته انزل في حته الف في حاجه معينه زي ما هنشوف دلوقتي مع بعضين. ومسامير بعصفوره، مسمار 4 مللي بعصفوره، او المتاح عندك بقى 5 مللي 4 مللي 6 مللي، بس طبعا هو الافضل 4 مللي اللي هو مناسب، يعني مناسب للشغل، تمام. يا رب تكون الحاجه بس واضحه معاكم. وهنجمع بقى دلوقتي ايه حته حته كده. احنا ايه في مرحله التجميع. هنوصل طبعا هنوصل البار ده اللي احنا عاملينه اللي هو 8 مللي بالمسمار اللي احنا قلنا عليه. ده يعتبر يعني هتمسك مره واحده بس مش هتفك تاني، فانت لو حابب بقى يعني ايه تفك وتركب وبتاع مش عارف زي ما انت عايز، تمام. برضو نفس الكلام، التراي كلامب دوت انت مش مرتبط بيه، انت اي حاجه او اي جزء يكون معاك يريحك في الشغل، ويكون في نفس الوقت تقيل عشان طبعا ايه ما يقعش منك كل شويه، تمام. تقريبا كده ايه مش خلاص كده يا جماعه. الكروكودايل ده بقى طبعا فيه اللي هو الجزء اللي هو المبطط، او الجزء اللي هو اللي بيتكسح على الجزء اللي هو بتاع السلك انت بتحطه، او الحاجه انت بتحطها وتلحمها. انا استخدمتها بططتها على قد قطر البار اللي انا عامله 4 مللي، على اساس تبقى ايه حرة الحركه معايا. وفي نفس الوقت حبيت الف مثلا شمال يمين حسب الجزء الالكتروني او الوحده اللي انا عايز الحمها، او السلك اللي انا عايز الحمه باي اتجاه، طبعا خلاف البيله دي. هنعملها بقى دلوقتي كده اهوت. اللي بيمسك على فكره الجزئين دول، اللي يمسك الجزئين دول هو العصفوره والمسمار، العصفوره والمسمار كده اهو.
هي طبعا اغلى حاجة في الموضوع ده كله التراي كلامب. اغلى حاجة في الموضوع كله تراي كلامب. طبعا انت ممكن تستغنى عن التراي كلامب يعني بحتة حديدة عندك او بحتة خشبة قوية عندك او حاجة. المهم تكون ليها تقل او ليها تكون تقيلة، على اساس لما تيجي تركب الحاجة بتاعتك ما تقعش منك. طبعا انت ايه بتربط طبعا حسب المستوى اللي انت عايزه، على اساس انها ايه تروح وتيجي معاك في اي اتجاه. تمام. لقيتها تقيلة شوية، هول العصفورة خفيفة، تقلها شوية زي ما انت عايز بقى. تمام. هي ديت الحمد لله هي معايا طبعا سهلة، على اساس ان انا خراط يعني، فالموضوع بالنسبة لي سهل. انت برضك الموضوع سهل لو عملت الحاجة ايه مظبوطة. بالمناسبة لو انت مش خراط ما عندكش ورشة خراطة او ما فيش مكان قريب لخراط يعمل لك الكلام ده، ممكن تمسك على شنيور، تمسك جزء على شنيور والطرف التاني بمبرد تحز حزة معينة كده هوت، او تعمل علام بالبعد اللي انت عايزه، وتقعد تدور بالمبرد بقى بالشنيور. تمام. تقعد تدور كده هوت او تلفها بالمبرد لحد ما تديك الحاجة اللي انت عايزها، او الكيرف او الدايرة اللي انت عايزها. طب انت ما عندكش الكلام ده كله، ممكن تجيب رمانة بلي. بصوا يا جماعة، ممكن برضك لو انت ما عندكش امكانية الخرط او امكانية الشنيور او ممكن تجيب مسمار مثلا 10 مللي، او تجيب بارة 8 مللي، مفيش اي مشكلة خالص، وتجيب البلية دي من رمانة بلي من عند اي عجلاتي او بتاع موتوسيكلات، هتلاقيها الحاجات دي متفرطة في الارض. تمام. دي اللي هي ممكن برضو تركبها مكان الجزء اللي هو المستدير دوت بنقطة امير مثلا او باي حاجة. المهم يعني ايه تلحمها كويس. تمام. بس طبعا تكون افضل اكبر من دي، يعني الافضل تكون اكبر من دي، على اساس لما تيجي مثلا تربط الجزئين دول مع بعض تبقى حرة الحركة، ما تبقاش صغيرة كده. لو هي تمام معاك مفيش اي مشكلة، بس الافضل طبعا تجيب اللي هو رمان البلي الاتخن شوية، على اساس انه مثلا يكون 8 مللي مثلا، 8 مللي 10 مللي، قطر رمانة البلي دي او البلية دي. هتلحمها مثلا بوزة امير ولا حاجة تظبط شغلك، وبعدين مثلا تروح عند اي حد بتاع لحام نحاس او لحام، سواء بقى هو بتاع عربيات او بتاع ثلاجات، يلحم لك البلية في قلب الحاجة اللي انت تشتغل بيها دي، في قلب الحديدة دي. تمام. مهم. تمام كده. طبعا دي تصغر غطوة معاها زي ما احنا عايزين. الجزء بقى التاني انا ركبته اهو، اللي هو قطعة الحديد او قطعة النحاس اللي عندنا، او قطعة اي خشبة، اي ارتلون، اي حاجة. المهم انك ايه لما تيجي تركبها كده اهو تبقى سهل تحط الحركة معاك برضو، وتربط. تمام. دي بتاعت ايه بقى؟ دي بتاعت جزء النحاس. او لو ما عندكش مثلا مربع، عارف المربع بتاع كالون الباب بتاع الشقة، كالون باب شقة، ممكن تجيبه، بيكون مربع، في منه المربع تخين ومنه مربع صغير. جه طبعا المربع التخين او المتاح برضو عندك، يعني ما تحكمهاش على نفسك قوي يعني. تمام. وهنثبت ايه الاجزاء دي ببعضها، نظبطها كده ببعضها طبعا، نشوف الوضع المناسب لينا ايه. تمام. ونروح جايين ايه مقنطرين. تمام. بالنسبه بقى لايه الاجزاء اللي هي بتاعت قلب النحاس او قلب الترانس، بتكون مفرطه كده، بتجمعها انت مع بعضك. او تمام لو انت مثلا تقدر تجيب حته حديده
مثلا سمك 5 مللي مثلا في سمك سنتي ونص 2 سنتي متاح عندك برضه، وتديهم ثقبين على قد المسمار اللي هو اللي عندك. ده مسمار تقريبا 5 مللي. تمام. ده هيركب كده اهو. ده الجزء اللي هو متحرك بتاع العدسة، اللي هو هنوديه مثلا شمال او يمين فوق. الناحية التانية مربعة، الناحية التانية مربعة، اللي هو بتاع المسمار المربع اللي قلنا عليه، اللي هو المسمار المربع ده. تمام. تعمل ايه بقى حضرتك؟ تاخد القطر او تقيس القطر بتاع المربع نفسه، ليكن مثلا 5 مللي، وتعمل ثقب 5 مللي على حتة الحديدة او النحاسة او الخشبة او الحاجة المتاحة عندك. هتنفذها مثلا بال5 مللي، والناحية التانية مثلا على قد المسمار، والناحية التانية مثلا ايه 5.5 او 6 مللي ولا حاجة. المهم يكونوا اقل من السوك بتاعة المسمار ده. ايه هي السوك بتاعة المربع؟ السوكة دي والسوكة بتاعة المربع، سوكة المربع. تمام. على اساس لما تيجي تركبها الناحية التانية تدوق عليها مثلا بشاكوش او بحاجة تعمل مبيت ليها للتربيعة بتاعتها، على اساس لما تيجي تفك وتربط المسمار مش كله يلف معاك، او انت مثلا ما تمسكش حاجة من الناحية التانية تقعد تفك وتربط وانت ممكن تكون ماسك اي حاجة على الناحية التانية. فالمسمار ده ثبته بأي طريقة كانت بقى، بالحام بأمير بأي حاجة، المهم يتثبت معاك. تمام. نركب بقى الجزء اللي هو ده، الجزء المتحرك. يتبقى لينا الجزء التاني اللي هو الصغار ده، برضو نفس الكلام، حتة النحاسة برضو بنفس الكلام بتاع الخرم. تمام. نفس الكلام بالظبط، مش هنعمل فيه أي حاجة. ده اللي هو الايه الجزء اللي هيمسك في العدسة. والقفيز النص بوصة مع العدسة بتاعتنا. هنركب القفيز، نركب طبعا النص بوصة. نركب القفيز كده اهو. فكر شوية. بقدر الامكان خليها ايه محكمة طبعا. تكون سهلة الحركة معاك كده في اي اتجاه انت عايزه. تمام. وتيجي بقى بالمفك تكونتر عليها كونترة ايه لحد ما تمسك معاك. بس خلي بالك ان اليد العدسة بلاستيك طبعا، فما تكنترش عليها جامد على اساس ما تكسرش يد العدسة، يعني لحد ما تمسك معاك بس. وكده كده القفيز ايه بياخد وبتضبع على الشكل بتاعه. تمام كده خلاص. كده اهي. بقت بالشكل ده كده. تمام. طبعا عايز تنزل ترفع تعمل اللي انت عايزه بقى. كده اهي. والجزء الالكتروني او السلك او الحاجة اللي انت هتلحمها في الحاجة دي مثلا، يعني مثلا تمام. الموضوع سهل جدا جدا، مش صعب.
مادام الامكانيه مثلا موجوده معاك او متاحه عندك اعمل. ولو مثلا التكاليف بتاعه الموضوع دوت تبقى غاليه عليك، ممكن تشوف علامه الاي فوق برضو، انا عاملها بنفس الاسلوب دوت بس بطريقه مبسطه خالص، عباره عن اجزاء خشبيه وحاجات بلاستيك، حاجات بتاعت اطفال وحاجات بتاعت ما اقصدش طبعا بتاعت اطفال بتاعت لعب يعني، لا يعني حاجات اكسسوارات بنات. وقدرنا الحمد لله ان احنا ايه نعمل حاجه شبيهه للحمل الالكترونيات ده. تمام. طبعا خلصت شغلك طبعا، قفل حاجتك، لم بقت بالطريقه. وعلى فكره هي تقيله، مش تقيله، اللي متقلها الوحده اللي هي التراي كلامب الصغير ده. برضو التراي كلامب مش اساسي او مش فرض عليك، المتاح عندك اشتغل بيه. نفس الكلام كده. وآسف على الإطالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.